باسبانيا، انه السكن والفيزا مال اسبانيا اذا تردين العملية باسبانيا او تركيا. والله فرحني انا عباك هسه مسويه العملية لابني، الله شاهد، ومطلعه الطلقة من عنده، الله شاهد فرحني كلش يعني، الله يطول عمرك يعني. منتخبنا باعوا على حالة ابني، والله فرحان لكم ويرقص لكم، كان كيف طلقه تايهه جت براسه وطاحت. منتخب 30 لاعب، ايش عجب بس لاعبين اللي تحزموا واللي طفل. هو من ناشد السيد القائد مقتدى صدر وناشد ايمن حسين واني، فقلت له خابرنا ايمن حسين، قال لي ابراهيم لازم نتبرع له. قلت له اترك اللاعبين على صفحة، قلت له انا من يوم انا وياك نتبرع له بكافة العملية، قال له okay. هاي بعد انا من شفته يعني صراحة حتى بكيت عليه، يعني شوف وضعيته وهاي هو فرحان وبعدين ينضرب طلقه وبسببنا، فلازم نرد له جنب. ما اريد نشوف الدموع بعيونك، لان فرحت 40 مليون بالشعب العراقي فرحتهم، ان شاء الله ما تشوف. والنعم من عندك المالح، اقول لك مالح لان تكحل العين بموقفك. جنابك اتصلت وتبرعت، ماكو داعي بعد تجي، بس جيت تكحل عين امه وتكحل عينه. جديدة على منتخبنا الوطني، هم سباقين بهاي الامور وفضل كبير يعني يسوونه من جو زاروا الطفل علاوي وما قصروا، ونتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله. عندنا زيارة ثانية بس يجي ايمن من قطر هم نجي الزوره، وشكرا لكم اكيد استاذ اسعد والكادر البرنامج.